خلتني غارق في لساني، كنت النجمة اللي تضوي لو سما. لو من لون قلت لك اوكي كذا. جيبوا عزة تاني، انا الاقيك انت تروح عزة، عزة الاقيها تروح، ايش فيكم؟ مش ممليين لهم عينهم؟ سألي لي اياهم. ما اعرف يعني بدهم عزة، الاقي عزة ما الاقيك، بعدين الاقي عزة، يعني ايش فيكم؟ يعني ما دعاء، قادرة اوفقين في الحلال. دعاء شو سر جمالك اليوم؟ اليوم شكلي ما حط الفلتر الابيض هذا. صح، لكن انت ما بيلبق لك تكوني بيضة، لازم تكوني سمراء. ايوه بس هذاك يعني يسوي لي اضاءة. بس هيدا احلى، مور ناتشرال طالع. العدسات لا، بلا عدسات بعد تطلع احلى بكتير، بس انه العدسات ظابطين لانه مش طالعين كتير اوفر، لانه لون البشره مع يعني كسرين بعض. بتخيل. الله، ما اعرف ليش هلا حسيتك وتخيلتك إلي صعب. الي صعب شو اسمه، بازياء. انا ما خصني، انا عم بحكي عن وجهي. يعني طريقة كلام وإطلاق. لما تصير ايوه. صديقتها اجت من تركيا، اوكي يا جماعة وين عزة؟ يا الله، حلو. مو قادر اوقف صح. اثنين في الحلال. دقيقة، مشكلة. صح يا اما مسكيو ايه. قولوا عزة وترسل لي. سكرت اوه. لا بالخط. تذكرت. ايوه. يا الله يا عيب. يا محمد، نفار كدر، نفار كدر. يلا على الصدام. مع صدام، مع صدام كتير هينه. ليش ما تروح الجولة؟ ايش في خط هون ولا في شيء غريب؟ شو الغريب؟ لا ادخل انا زبطت هلا. دقيقة. شو أغني؟ والله طفشت، كل الأغاني غنيتهم، كل شيء بأفلام، أغاني قصة. غني لنا، غني لنا. قلتلك إني مش دايما يكون لا وقت الحب. الاغنيه ثانيه. يلا يلا بنات. والحياة لها حسبة تانية، يومها نزلت دمعة منك فوق كتافي. قلت حاول، قلت حاضر، بس اوعي ما تكمليش. لو هتمشي امشي حالك، لو فضلت ما تبعديش. قلت حاول، قلت حاضر، بس اوعي ما تكمليش. لو دبل يا هتمشي جماعه. امشي حالك، لو فضلت ما تبعديش. وافتكرت لما جت عيني في عينه 240. سنيني معاه، وافتكرت وعد كان بيني وبينه زمان خدناه، وافتكرت مسكته في ايدي وايدي خلاص سايباه في جوا قلبي حاجة مستخبية. كل لما باجي اقولها فجأة مش بقدر، قدام عينك بوقف وبنسى ايه اتقال. حبيتك يوم ما تلاقيتك، لما حكينا أول كلام. حبيتك واحلف على ده، نسمع زيادة، ده أنا مش
افا. يا كفو جماعة لا، عندنا الدبل. كفو والله. والله انكم كفو، والله انكم كفو يا برنسس. كفو والله. يوم ما عيون برنسس ساندرا. بعيني وشفتي ضحكة الجميلة دي، بحلم يومنا يبقى ليا وبقالي وألاقي حبيبي حوالي، وادي اللي بخيالي بيحصل قصادي، حبيبي جنبي في حضني الليلادي، والله بقيت معانا الفرح جمعنا بالحب لا، انا وحبيبي وتالتنا السعادة والحلم فسرنا. عارفة احلى حاجة فيكي ايه؟ حلي اي شي عينك تيجي فيه، قمر ده اللي تتساوي بيه الليالي. يلا اموت فيك ان شاء الله، تكتر علي الحب ده والله، هتمنى اكتر من كده ايه. يا جماعة سكور. سكور بالارض. في لا في خاصمني ومش عايز تاني يكلمني، واخد على خاطرك دعاء. يا حبيبي. روز روز للي بعدك عايشة على الخشبة. فينا نطلب أغنية نحن كجمهور؟ يلا. بدنا أغنية لون عيونك غرامي. تفضلي. لولا عيونك، هي اسمها لولا عيونك ولا لون عيونك؟ لون. آه. أغنية حق تايتانيك. بس يعني ما عمري غنى، ما أعرف. أوكي جربي لنشوف. أجرب، ما عمري غنيتها يعني، أحسها مش تبع صوتي. أغنيها معاها. Choose Maggie mixes so you can add your own touch to authentic taste. The full curl collection from Herbal Essences hydrates, nourishes, and defines your curls. يلا خلص علينا. لا في عيش إلا ما في تموت إلا إلا، ما في عيش إلا ما في تموت هي يا إلا. عبد. لولا عيونك غرامي، صدق كلامي قلبي وروحي معك، لو عنك بعدوني تبقى وحدك عيوني، تحكيلي واسمعك. ما في عيش إلا معك، ما في كون إلا إلا. عاكس البنات. بعد هالجو لو مهما صار ما ببقى لحالي، يرميني بالنار أهون لي كرمالي. لو مهما صار لحالي، يرميني بالنار أهون لي حبيبي. كرمالي. لولا عيونك غرامي، صدق كلامي قلبي قلبي وروحي معك.
برافو. معلون بتبقى خليفة تحكي لي له واسمعك، اسمها ما في يعيش إلا معك. شباب الحكم الأول. ليه أنا مأخر عندي الصوت ومأخر عندي كل شيء عم ببين؟ عادي ضروري يكون. أنا عندي مشكل في التليفون والله. في مشكلة بالصوت مأخر شوي. أول شيء شباب صبايا شكرا للكل. اس كيو، ساندرا، تعودت عليك اي وعطيتك 7، روحي بيديك. مش حق صوتي هادي أحسها. عن جد شكرا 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 للكل، والله ما قصرتوا. الحكم الأول. لو على قلبي دفي هواك كفاية، ليل وسهر وعناد وياك، جوا عيوني حنين ورا مشتاق لعنيك. قلبي نادالك حني في يوم وتعالى، أديك روحي بس تعالى، ياللي بحبك قرب طمن قلبي عليك. انت غايب عيا. شو صار؟ حبيبي ثانك يو. كفوا للسكر الدبل انتم مش مركزين. بتول شكرا يا بتول. حين التقيتك يا جماعة، شو حين فلما قلت لكم في الأول الحين التقيتكم ما حبيتوا، هلا بدي أي لعنة بكشتكم شو بتحبون دراما. طيب حين التقيتك. أيوة يلا قول. 5 أسئلة بتجاوب عليهم أيوة. بكل صدق. الحكم الثاني الحكم الثاني بتجيبي بتول كفو والله. الحكم الثاني شلتوا الصدى يا جماعة، شلتوا. يا تشوفوني تسمعوني. صدى، شلت الصدى. الحكم الثاني بتكتبي عندك بالبايو مدة 3 أيام جيش جوزيف مع قلب. الحكم الثالث لا جيش جوزيف. الحكم الثالث ما بتحب تمثل. هي كل مرة بنعطيها تمثيل بتكون مش مبسوطة. يلا أعطيني الأسئلة يلا. أسئلة يلا. يلا يا جماعة أسئلتكم جاهزة. كل يلي كان عباله يكتشف أي شيء في كيف سؤال فينا ياخد سؤال من الجمهور يعني. مكتشفين كل شيء. السؤال الأول بيقول قديه مين كان ورا الخاتم؟ مين الاسم اللي كان ورا الخاتم؟ ما بعرف. أكيد عرفتي. لا ما بعرف. مين حاسة إنه هو ورا الخاتم؟ ما بعرف، ما أقدر أقول يعني حتى لو حسيت. لا أكيد عندك إحساس. أيوه بس الإحساس إذا كان غلط أتوهقنا. بس أنت ما عرفتي. ما عندي إحساس يعني. ما عندك إحساس. طيب السؤال الثاني كم مرة حبت دعاء بحياتها؟ حب ولا مرة حبيت في حياتي أنا. اليوم راح أحب راح يكون زوجي اللي أحبه، غيره ما أحب أنا حدا.
اللي انت ما فتي ولا مرة بعلاقة مع حدا يعني؟ ما أحب نهائيا الشخص اللي راح أحبه هو زوجي. يعني ما عندك حل وسط. أيوة. في شيء مش مزبوط بس بالجواب. ما حد يستحق أقول إنه يعني سلامات. هو زوجي لما يكون هو راح يقول حبه ولد تزوجوه. مش كتير مزبوط حكيك. أو لا عم تحكي عن قناعة أو هلأ بس عم تسكتيني لتخلصي من السؤال؟ عن أنا قلتها لك صابر نكمل سوا. أوكي. طيب السؤال الرابع، خبرينا عن أكتر موقف محرج صار لك ولا مرة حكيتيه قدام حدا. إحراج يعني سبب لك إحراج. الحمد لله كل مرحلة وكل يوم كل دقيقة إحراج مثل شو مثلا؟ أعطيني وحدك أوفر يعني تقولي لا هيدي والله أنا ماكسيموم دايماً في إحراج. أنا في اللايف إحراج، برا في إحراج والله الحمد لله. يعني ما عندي موقف واحد. هاي مستشفى هذيك سالفة. هلا بيقول لي شو السالفة. أيوة واحد في المستشفى مات وضربوني. أيوة. أوكي. السؤال الثاني، هل دعاء بتقبل إنه تحب شخص فقير؟ ما هو أكيد إذا حبيته ما راح أميز فقير ملعون جدف. خلاص طلع حبيته. كتير فقير يعني. لو كان معاق شو طلع؟ ما أنا يعني خلاص حبيته شو راح أسوي له يعني؟ خلاص توهقت. أيوة. ليش أنت بتكون يعني مجهز نفسك تحب شخص، ما أنت لما تحبه خلاص تكون توهقت فيه. يعني بتسمحي لحالك تحبي حدا فقير؟ ما في. أنت عمرك حبيت مو على مزاجك تحب يعني. هو الحب كده تجي تحب كده جحفلة. مش مزبوط الحكي. ايوه مزبوط. لو لا، كده مش كانوا مزبوط. البنات كلهم. لا شوف الحب مش اختيار. انك الحب تحب شخص مش اختيار. لحظة شوي. اوكي لحظة بس لأظبط اوكي لأنه مش اختيار، بس فيه مرحلة من الاختيار او لا؟ لا ايش هذا حق حلقي. اوكي مش خلص انا شلت لا هيدي لانه لا بده لا. طفى التليفون. انت ما تخطط انك تحب شخص. انا ما بقول لك بتخططي، انا ما بقول بتخططي. ايوه ما هي انت بتحب خلاص حبيت شخص ممكن تحب يعني في ناس بتحب. ليش بتوقع في العلاقة التوكسيك؟ ليش بيصير تطيح في شخص نرجسي؟ ليش؟ فهي بتكون مش مختارة يعني. هي حبت شو تسوي يعني؟ صح. حبت بس الشخص انت هذا بعيوبه بكل شيء. ايه بس ما هو انت رحتي لما طرحتني انا سالتك يعني هل ممكن انت تسمحي لفرصه تصير اذا كان انسان فقير، اذا عرفتيه فقير بتكفي بالعلاقه او لا؟ هي السؤال. ما أنا الأسئلة. ممكن أصلا أعرفه بس فجأة أحبه. يمكن حتى أكون عندي مبدأ إني أنا لا ما راح أعرف عشان هو فقير، فجأة خلاص أحبه. شو أسوي يعني؟ أموت؟ ما هذه الموضوع يعني. أنت ما راح تختار الشخص. لو إحنا كنا نختار الأشخاص كنا اخترنا أحسن واحد. هل في بنت تختار لها أسوأ الأشخاص؟ ما مش بإيدنا يعني. إيه انا كان سؤالي يعني واضح، بس انت بتجربي دائما تبرمي بالسؤال بالاجوبه. مو أبرم برم راسك. ولا دائما بتبرمي بالاجوبه.
والله يعني ما السؤال هو فهمته. هالقد جاز. انت مثلا كنت بعلاقه انت وشخص بلشتوا بعلاقه ويعني بعد شوي من ما تقدم العلاقه لقيتي انه هيدا الشخص فقير، انت بتكفي بهيدي العلاقه او بتجربي تلاقي طريقه تهربي منها؟ شو هذا لانه انت علاقة لما راح بدك تيجي اجيب تحبي، في كيس شيبسي؟ لا ما انت لما بدك تيجي تحبي بدك يعني ايوه. انت تكوني عم يشتغل كل شيء فيكي، ما هو كمان احاسيسك، ممكن افكارك، يكون عنده شغلك، كل كل هول. شيء بس ما احبه، يكون سامج، يكون يعني تافه. هل انا راح احبه عشان ما اللي يحب القردة على ماله بكره يروح المال ويبقى القردة على حاله؟ هول ما اختلفنا عليهم، هول معك حق، هول عم اقول ايه. لك لا. اه. لا دعاء، انت ليه ما بتجاوبي على قد السؤال؟ والله على قد السؤال، بس انت ما اعرف كيف بدك اجاوبك على السؤال. انا انت انا بدي اقول لك شغله، انت دعاء عندك مشكله رح اقول لك اياها هلا، اه. ايوه. شو هو؟ انه انت ما بتجاوبي على قد السؤال، انت دائما بتبرمي حول السؤال وبتجاوبي والله دائما. انت ترى مو فاهم الجواب عندي. اقول انت فاهم الجواب اللي جاوبتك فاهمه. دعاء انت دهرتي مع شاب اليوم وبكره اوكي. بعد 3 ايام، اوكي، اربع تمام. خمس ايام اجى قال لك انا ما عندي بيت، انا فقير، خلصت القصه هون. 5 ايام راح بتكفي احبه بالعلاقه والله وتقولي له لو انا ما كان بقى عنده. بكفي؟ لا ما فيك تحب شخص في 3 ايام ما تعرفت عليه. سلامات، ايش ما انا هذا ما عم اقول لك الحب تحبي يعني، التلفزيوني؟ شو؟ انا ما عم اقول لك تحبي، بس اه. كل المواصفات عجبتك فيه، فجأة وقفت عند هيدي النقطة، لقيتي انه هيدا الانسان فقير، هل خلاص، انت؟ ما انا عاجبتني كتير مواصفات. خلاص، اذا انا معجبة فيه راح اظل معجبة ترى. طيب اوكي، سؤال من اه. غير سؤال. شو شو راح شو اسوي؟ شو هن المواصفات؟ حطي لي هن بالتدريج، شو اول شيء بتطلع عليه، شو الثاني، شو الثالث، شو الرابع، 4 شغلات بالتدرج. يعني ما والله شوف اقول لك، انا شخصيتي امم أم، ما اطلع يعني مش انسانة كده اختار شفتوا يعني. شف- انا شفتوا مش كيف انسانة بتجاوب؟ اخذ اسمع خليني اركز. هلا انت ما راح اجيب رجال تمام واحط فيه كل شيء ابيه، يعني خلاص غني ويفهمني ويحبني ومهتم فيا، يا هي وكمان يعني كذا المناسب فكريا معايا، مستوى تفكيره كمان مناسب لي. ما راح هي مش تركيبة. ما راح اجي اركب انا الشخص على مزاجي. كمان مرة عم فهمت تهربي كيف؟ بالسؤال بطريقتي، انا ما عم اقول لك والله ركبي. ما انت ما جالس تفهمني. انت هل فيك تحب؟ طيب انت جيت، ترى السؤال اذا حولته لك راح تجاوب بنفس لو الطريقة. سالتيني لإلي بقول لك انا بدي بنت اول شيء بتطلع عقلاتها، بحبها تكون ذكيه، بشوف شخصيتها اوكي. قويه، ثالث شغله بشوفها جذابه، مظهرها جذاب، رابع شغله بتهمني بتعرف تطبخ مثلا. قلت لك هول 4، مش معناتها انا عم دور على هول 4 اذا ما انوجدوا يعني مش هي البنت. انا بقول لك ما انا شو براسي بفكر، مثلا هول 4 قصص هيك بدي، مش هيك بدي، لا هول لا 4 قصص اكيد. شوف انا هيك انا شوف. اقول لك شيء. انا انا احب الرجال تمام اللي يكون ذكي، ما يكون عنده يعني. شوف فيك انك تاخذ واحد مثل ما قلت غني بس تافه، ما عنده طموح. يمكن هادو المصاري جايبهم يعني هم كذا مولود من عائلة غنية تمام. أنا أتورط في فكره الخايس. لما يجيه يعني يفلس تمام، أصير أنا متوهقة معاه ومع العيال. واحد إنسان تافه ما عنده طموح، ما عنده يتدمر. فأنا أحب الرجال القوي بصفة عامة، أحب الرجال القوي مهما كانت ظروفه يظل قوي. اوكي فهمت؟ اوكي يعني كان اسمع، كان فقير كان غني، يكون أول شيء رجال قوي. لما اوكي تكوني مع رجال قوي برافو، فهذا. بلشت تجاوبي هلا، بلشت تجاوبي أيوة. هلا، بلشت يعني لما تجاوبي. تكوني مع رجال قوي خلاص، هذا هو الربح، هذا هو المال، هذا كل شيء يجيب. لما يكون الشخصية قوية خلاص بتحسي أنت معاه في أمان. طيب عال،
يعني انت بس بتفتش على هالشغله انه رجال ما قوي. أحب سارة في الديتك. خلصت، هي جوابك الاربع قصص. أي. اوكي. طيب كان هيدا الرجال لا، قوي. أهم شيء يكون فكاهي. اوكي، قلت انه هيك، ما انا عمالك اسمي أيوة، اربع. مسلي، ما أحب الجدي مرة كثير. يكون جدي مع الناس بس معايا لا. ما أحب يعني الممل. مزبوط انه قصدها شخصي. الرجال الممل ما أحبه. يعني لقيتي اربع قصص او لا؟ قادره تقولي اربع قصص او لا؟ يكون يعني معايا يكون يضحك، فني. أيوة، كيوت. أيوة. الحكم الثاني. شو أكيد. المواصفة الثانية يكون أصلا أطول مني، أكيد مستحيل أطالع أصلا ولا أشوف أحد أقصر مني، هذه منهية. امم أيوة. التالي يكون مرة يهتم فيي، يشوفني أنا قد الدنيا. أيوة. يشوفني أنا أحسن وحدة، أحلى وحدة. ما هلا في ولا طلعت. تيسة تعبي هلا مكان. طلعت. ها. هلا جاوبت دعاء على سؤال حقيقي. هلا دعاء أيوة، كانت هيك يشوفني ستريت أنا فورورد وجاوبت على قد الدنيا السؤال. كلها. أيوة. ايه. أيوة. برافو. ثالث. شو كم قلت؟ رابع ضل بس. برافو. هاي اول مره بسال دعاء سؤال بتجاوب هيك اون بوينت مثل ما انا هالسؤال هيك بدي اياه. هوك خلص. مش أيوة، أنا شفت ما الشخصي. أنت شرحت لي برافو، حلو هيك. طيب هات لنجرب السؤال الرابع تشوف اذا انت قادره دغري تجاوب هيك. أوكي. أه، السؤال الرابع، شو اكثر شغله بتكرهيها بحالك وشو اكثر شغله بتحبيها بحالك؟ أنا أكثر شيء بحبه في حالي إني ما أقدر يعني أميز الناس. شو يعني؟ شو ما تقدر تجاوب؟ يعني أصير ما أعرف يعني إنه شو أقول لك. يعني ما عندي خبرة في الناس كثير. هيدا شيء سلبي بالنسبة لك صح؟ أيوة، سلبي إني أنا يعني بسرعة كذا. يعني خلاص الإنسان عاملني حلو فهذا شخص كويس، بس لا يمكن هو مو كويس. حلو، اوكي، بيرفكت. والشيء اللي بتلاقيه انه عن جد انت بتقول الحمد لله انا عندي هيدي الصفات. أم والله إني أنا إنسانة مش سهلة. هلا شو؟ ألو. ما ما عم أسمع. بسمع انا. تسمعني؟ اسمك عيدة. أيوة. مش ما سهلة. سمعتك قبل شو كنت عم تحكي. ما مش سهلة، مش أي أحد يعني. شو كان الجواب؟ ما فهمت الرجال شو اللي كان. أنا أحبه خلاص بيكون هو أحسن شخص، يعني خلاص هذا اللي أنا أحبه يعني. خلاص. يعني الشخص اللي أنا أحبه هذا أحسن رجال. أيوة، ما أحب أي أحد أنا، مو أي أحد يعني. مش إنسانة شو كان كذا. الجواب؟ شو اكثر شغله بتحبيها بحالي؟ إني أنا مش سهلة. ذكيه يعني قصدك. أيوة. يعني ما يتحكم في قلبي. كيف يعني يتحكم فيك قلبك؟ يعني إنسانة كذا أفكر بعقلي يعني. اه، هي ما خبرناها هالقصه. شو قصة؟ إيش في مين مات؟ ما عرفت إيش في؟ الدرس. حخبرك حقيقه صادمه للاخر. إيش هي؟ حتصدمك. أمم جاهزه تسمعيها بس؟ حقيقه يعني حتقولي اوف. إيش؟ قد ايه عمرك دعاء؟ كيف؟ قد ايه عمرك؟ لا، هو العمر يعني بيض الله، شو أسوي فيه؟ ما بقول. هم عارفينه بس أنا ما يجي مني. اوكي. ليه هو شو ما كان عمرك هالسنين اللي عشتيهم من هلا لقبل، في حقيقة حخبرك اياها.
حتصدمك اليوم لانه كنت طول عمرك فهمتيها غلط. ايش واللي هي؟ هي بتقول انت مآمنة بشيء اسمه حب بيسيطر، يعني حب القلب وحب العقل، صح؟ اكيد. اكيد. اوكي. انت عارفة انه العقل هو متحكم بالقلب، صح؟ انت مين بيعطي لا اوامر مش جسمك؟ دايما. مين بيعطي الاوامر لجسمك؟ مين بيعطيك امر تحركي ايدك؟ مين بيعطيك امر يدق قلبك؟ مين ايوه بيعطيك امر بس تحركي؟ يعني اقول لك مشاعريا مش لا لحظة، مشاعري. قصدي. لمين قال انه المشاعر موجودة هون؟ مشاعر موجودة هون. ما في مشاعر هون. انت شي مرة حسيتي مشاعرك هون او بمعدتك؟ ما معدتك كمان بتخفق، يعني مشاعرك بمعدتك لما بتكتب بحبك ايوه بكل لان معدتك. جوعانه. اوكي. لكن كل هول لوين موصولين؟ بالمخ. على مخك. يعني في اوكي. حب واحد بالحياة اسمه امم. حب بعقلك. اوكي. حب بعقلك هو اللي بتسيطر عليه عاطفة، بتسيطر امم. عليه أفكارك، بتسيطر عليه عواطفك، بتسيطر عليه طموحاتك، بتسيطر عليه كل شيء عشتيه بحياتك، كل المواصفات اللي انت بتحلمي فيها. مزبوط. اوكي. يعني ما عندك بقى ولا شيء اسمه حب العاطفة، حب القلب، كأنه او ضرب حب احد. والله. خلصنا. امسك الشحاطه. لا. فهمت الدارس او لا؟ امسك الشحاطه. بس فهمتي؟ انسي شحاتة، فهمتي او ايه. لا؟ ايه. ايه. اوكي. ايه. اقتنعتي او لا؟ لا ما اقتنعت. ليه؟ يعني عشان ما ما في عندي غير اوبشن. نسيتني الموضوع. الدبل يا جماعة. نسيت الموضوع. نسيت الموضوع. جماعة الدبل كفاح براك. ما في حب. شوف اقول لك، في حب بالقلب وفي حب بالدماغ. كيف؟ الو. علقت الدار. الو. صعب تتعلم. شو انا على كيفك اتعلم، انا اشياء مقتنعه فيها، انت لا اشياء لا، مقتنع فيها. ما اختلاف هي مش اراء. قصة انك تقتنعي، هو اصلا علم. انت بكل شو جدد. حياتك اللي بيتحكم بكل دعاء هو راسها، هو عقلها. عقلك هو بيعطي اوردر لقلبك يدق، عقلك هو بيعطي اوردر لاجرك تمشي، عقلك هو بيعطي اوردر لدعاء انه لازم هذا تاكل. فيزيكمون، فيزيك. هذه فيزيكمون، مش يعني شعوريا. اوكي. ما الشعور، انت مين بيتحكم بمشاعرك؟ عقلك. انت بتسمحي لعقلك يقول لك انه انت هلا خيفانه، عقلك بيقول لك انت ايوه. هلا مبسوطه، ايوه ايوه بس عقلك. لحظه. احيانا. لحظه. عقلك لما تشوفي شاب يعجبك مثلا او موقف حبيتيه بتنبسطي، بتحسي معدتك يمكن كربجت، او مثلا نجحتي بشيء انت عبالك تعمليه بتلاقي انه معدتك كربجت او قلبك دق كتير بسرعه. عليه لانه عقلك حس بهول المشاعر اللي انت عم تحكي عنها، وودى هيدا الشيء لإلك حسيتيهم. نفس الشيء لما تقولي عم بحب، ما تقولي انه انا حبيت بقلبي بس كان فيني افكر بعقلي كيف فكرت لا. انت لما تجي لتحبي بتحبي حب، هو شغله وحده بتعمليها، بيكون هي مجموعه حب، عواطف، عقل عم بيشتغل، طموحات انت بنيتيها عم تشوف اذا عم تتحقق مع هيدا الشخص. هيدا هو الحب اللي بتحكي فيه. ما في شيء انك تركتي قلبك يحب بس عقلك واعاكي، لا. في شيء عندك اياه هو حب واحد، هو حب يمكن. انت بتقومي فيه. انت على حق، لكن انا احيانا اغلب الاوقات مم. احس اني منطقيه اكثر من اني يعني
مشاعرية. فهمت شو كيف؟ يعني؟ يعني منطقية، أفكر بمنطق، يعني ما مش إنسانة كذا يعني ما أعرف، يعني ما أفهم. لا الشخير فهمت زاد كيف؟ كتير عن حده. صرت انا مش عم بسمع يعني. في عندك أسد. والله. طيب زين واسد. زين شو قالوا فوق؟ حسيت في كومنت مهم. الشخير راح يطلع طيب بدي اكسبلور. عليك مشكلة التسمية حب لو حب ألف. الحكم الأول. اوكي جو اهيد اسألي. آه احكمي. قوم قعد راسه، سوي له كذا، قوم شو؟ عدل له راسه عشان ما يشخر. حيرجع شخ. لا لا، ما راح يشخر، صدقني. والله عدل له راسه، هو أصلا نايم غلط، مشان هيك. هو اصلا بالصالون أعطيك الواحد ما كف. بينام هذا. طيب الحكم ايه. الثاني. ايوه. الحكم الثاني انك 3 أسئلة. اوكي والرابع الثالث. الثالث اكتب في البايو دودو 3 الكيوت، أسئلة دعاء الكيوت. كتبناها خلاص خلصت وقتها. ما خصني هذيك، ما هي نوتس. وبناتها، انا لحالي هلا. اسأل 3 أسئلة يلا. السؤال الاول، مم. اعطوني اسئله. اسمك الحق، لا قالوا هو اسمك الحق، ايش ضيعتوا لنا السؤال على وش شيء؟ لا اسمي. انتوا لسه مصدقين؟ ترى سوالكم السسبانس مش حقيقي، تصدقون اي شيء. أم... موقف محرج صار معاك. الشخير. والله في أكثر من هيك إحراج؟ مش شايف إنه كيف بدي غطي على الشخير، بعلي صوتي أو بدور موسيقى أو بطبخ شو بمشاي أو ما بعرف شو لازم أعمل. الحكم الثاني، لا يعني موقف محرج، هذا مو محرج هيدا ولا بسيط. ولا محرج. يعني هلا بلش لا هذا عم مو بيعلى. محرج. اسمعي سبحان الله، هلا بطل يشخر. شو بطل. والله. اوكي، شو مخططاتك في المستقبل؟ بالمستقبل اوكي. اول مخطط هو بدي ظبط البيت تبع الثاني ثالث حلو. سوري اللي هو بوجه البحر. بدي اشتغل حلو. عليه يعني. انا اشتريته ايه. بس بده يعني من ديكوريشن وهيك. اوكي. كسر بلط واعمل كسر بلط، هاي اوكي. لقدام. تاني شغلة بدي ابرم الكرة الارضية على قد ما بكون عندي روح عمر. ابرمها. عم ببرم يعني بالسنة بعمل 7 في سفرات. كرة هذه سوي لها كده. ابرمها على الارض يعني. ابرمها واقعيا. فكرت ان مثل دكتور فود. لا دكتور فود لا. اما الثالث شغله بدي اعملها هي بدي يكون عندي تشلتر للحيوانات.
ما شاء الله. مم. اوكي، الحكم الثاني، السؤال الثالث يقول افضل جست عندك. افضل جاست عندي في كذا حدا بصراحة. قول بنت وولد. بنت. يا ولد الافضل عندي بحب يعني بنبسط لما نكون موجود مع صالح، وبنبسط لما اكون موجود مع سلطان، وبنبسط لما نكون موجود مع مين في سعود. ما بتعرفي سعود الامارات صديق. قحطاني. لا لا لا. لا اوكي. هولي بمصنعه. ايوه. بنات اكتر حدا بنبسط معه هو ام عمر. اوكي. كتير بنبسط بجوها بأجواءها، اوكي. جدا لذيذة ومهضومة. جميل. الثاني هو انت مهضومة كمان، بحبك از جاست كمان، لذيذة هيك ايوه. عفوية ومهضومة. في بعد روان كمان مهضومة، بتنفذ أحكام بطريقة حلوة. حنوش جميل. رشروش. حنوش. حنوش عم بنسى الآن. والنعم. وفي ايه بعد في نزيد على شباب كمان عمار حدا جدا هيك كمان محترم ولذيذ وهيك بتحس الجاست معه حلو. ايوه خلاص، قلت كل القستات، رضيت كل الاطراف. كفو والله. نورشان نسينا الكل. لشو بتفوتيني بقصة التسمية؟ ما التسمية بتعمل شو اسمه؟ قلت الكل يعني، ما وفرت احد. لا وفرنا، نسينا عالم أكيد. شو نسيت؟ الله يسعدك، ما نسيت احد. ولا. الله حلو. يلا أنا حاتركيك مع أصدقائك يلا. وحننزل حسكر اللايف لأنه صار عبارة عن شخير أنا عندي وأروح أنا كمان شخر بتختي. قم وجلدوا. لا خلص شخير يستفل. أنا بروح على الأوضة وبخفى هلا. تصبح على خير مس ترى لاقي دعاء، تصبح على الشخير في خير الاكسبلور. جيش دعاء. جربوا ما تطلعوا أبدال. شخير بالفيديوز. اوكي لا ما تخاف، ما نقصر. ما تطلعوا شخير. يلا جود نايت. باي.